Bye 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 bye، يلا bye. لما تضغطون على ايش تستفادون مثلا؟ ترى لا راح تقدمون لا راح تاخرون، ما راح اقرا تعليقكم اصلا. عمره 3 سنوات 3 شهور، والله ما ادري، يعني مو ما يحكي، يحكي، اكو كلمات يحكيهن. انا اقول لك ليش عمره 3 سنين وما يعرف يحكي، بسبب اهمالك له، بسبب اهتمامك للبثوث والنوادي الليلية مثل ما تقولين عليه. بس ما ادري، هو يقولون اذا طلعت الاسنان قبل لا يحكي لك بس تسكت ها. يلا كاف، روح، كافي، يلا. طلعتها بال live شوية وتمسكنت بيه قدام العالم، خلصت مصلحتها، شمرت، خلصت المصلحه. ونيس، خليه، هو مونسني، كلش مونسني. مونسها، تحب التونس. عايشات عائلة كاملة. ما اريد اقول لك هيك، لا، اريد اوافقك الراي واقول لك انه صح. هذا انت هل يا ترى ابنك لو كبر راح يقول هاي امي؟ راح يتمنى انه انت مو امه، تدرين بهالشيء؟ اعرف، بس بذاك الوقت انا ما موجودة بي. تعرف انه الولد اذا كبر راح يتمنى انه هي مو امه. طول ما انت تعرفين ترى اكو رزق حلال واكو شغل حلو واكو شيء اسمه ستر، ترى همه كلش حلو، حتى ابنك من يكبر يفتخر بيك. انت حتى لو عفتيه من يكبر راح يبقى اسمك الوسخ لازق بابنك. يعني انت تريدين بس تقولي له انه راح اعطيك الطريق. راح إنه اقدم له شيء، لان هو حيكون وحده، راح اقدم له شيء، لان بذاك الوقت انا ما موجودة وانا اعرف كل زين. ما اعرف شو اقول لك، بس تبقين بالاخير ومو بالنهايه، تبقين بالاخير انه انت مو ما اقدر اقول لك لا خطيه ولا خطيه. شنو اللي عبالنا بس؟ شنو الخرا مال؟ فيا اما ريفان، اطلع بشيء ريفان. مفيد، يا اما ها هي. ريفان، انت عمرك 21 سنة صح؟ طالع ايش قد من طالعه من الطريق؟ انا ما احكي وياك انه انا سيد وشيخ ومعمم وبيع براس شرف هاي من وياك. الطريق. انا ما صار صار باع باع، انا قبل باع الكلمة طالعه من الطريق، قبل لا اطلع من الطريق ماكو شغل ما اشتغلته، ماكو، اتحداك. طب هاي الحركة مالتك والكلمة اللي قلتيها فلبال اي شخص اجى هسه لباله صحيح، انت اللي دا تشوف الفيديو اللي سمعته صحيح، شنو لبالك اجى اشتغلته صحيح؟ شنو السبب اللي خلاك ماكو تطلعين من الطريق؟ baby، الماده اليوم انا بنيت احارب بروحي. بعد مو قلت لك بالساعه، قلت لك انت محتاجه، قلت لي لا انا بخير. عوفك من اهلي، انا طلعت من اهلي babe، عوفك من اهلي. زين. ترى انا اهلي معروفين على مستوى، انا بخير اعرف. لا والله اهلك ما معروفين على مستوى، لو اهلك معروفين على مستوى كان لزموك وضبوك شوية ومصلخه ووشوم ورقص، لو اهلك صدق مضبوطين ومعروفين ولد خير كان ضبوك. بس اني اليوم واحدة طلعت شارع، انا دا اشوف شارع، دا اشوف غابه مو شارع. شو تشوفين غابه؟ شو تشوفين شارع؟ اكو بنات مبتعثات يدرسن خارج العراق وسنين الهن ما شايفات اهلهن، شعره ما قدروا يمسون منهن العالم، ومحافظات على شرفهن ومحافظات على القيم والمبادئ اللي ربوهم اهلهم عليهن. زين سؤال ريفان، رجلك وين راح؟ لا، ابداعت امك اللي تسالني، ابداعت امك. لا مو حتى الجمهور على بين انت صريحه، انا طيب، حبيت هو أكون هي صريح. المشكلة يا باوع، هي المشكلة اليوم تكتشف حقيقة الانسان، تعرفه هو شنو، ورغم ما تعرف انه هو شنو تبقى وياه قصدا، تبقى وياه حتى انه شنو لا تحس انه انت نفسك خسرت. انا خسرت قدام اهلي، قدام صديقاتي، قدام نفسي. انا من اوقف قدام نفسي هاي مراية، قدام من اوقف قدام المراية تلعب نفسي من نفسي. ماكو شيء اسمه بسببه، بس قولي لي انه انت شفت الطريق الخطأ والطريق الحرام سهل كملتي بيه، لا تحطين زوجك السابق شماعة، انت اختاريتي هذا الطريق لان سهل وفلوس بيه هواية فاختاريتيه. اليوم ما حد طيب، يحارب بوجه حقيقي. انت بعد قدامك مسيره طويلة وعندك طفل. والله ما اعتقد ما جاي نصحك انا وجاي ابيع براسك. دائما الخافية اعظم، دائما طيب. الخافية اعظم، فماكو مسيره طويلة، انا شوف، ادري. لا اكو مسيره طويلة ووراك هاي هواي تقول. أشياء، وبعدك بعز شبابك، فانا ما انصحك انه تقدرين تسلكين طريق ثانوي، وانه هذا الشيء حتى لو انت تشتغلي. شوفوا النصيحة الخطأ من الإنسان الخطأ، يوسف لا صاحب المحتوى الهابط والإيحاءات ينصحها على الطريق الصح، ما تنصح أنت نفسك، انصح نفسك أنت حتى تتغير للصح، حتى العالم تتغير للصح مثلك. انه هذا خليه بيني وبين نفسي، ليش؟ لان من الممكن انت تجوز تاثرين على خمس بنات يروحون يشتغلون نفس شغلك. اقول لك شغله. اذا هي اثرت على خمس بنات، ترى انت اثرت على 1000 شاب وخليتهم يقلدونك. هذا الشيء اسمه أنا تدري ما بس خل أثر أقول- على حد. بس خل تعرف أقول- ليه؟ بس خل اقول لك، بس خل اقول بس لك، خل أحكي. بس خل خل اقول أحكي لك شغلة، ريفان، خل أحكي خل اكمل شغلة. سالفتي حتى الناس طبعا تفهم. مو انت كلامك ريفان، يحسسني ريفان. انا دا اسوي ما ادري شنو. اقول لك شغله، ريفان، ريفان، اليوم ريفان. ما حد تتاثر بشيء، اليوم احنا بمجتمع لا مجتمع نتأثر، افرض انه انا صار لي 8 ريفان. سنوات وطالعه نتأثر ريفان. تمام؟ والله ما حد نتأثر. تتاثر. والله نتاثر، انا بوعد مسلسل جيل تأثرت فيه هالوقت، أحكي جيل سنة. هالوقت، جيل هالوقت، بنات 2014 انغر منك ومني. يا ابو الخيوره بالخاء. يوسف لا تحسسني، ترى احنا والله ريفان، فقراء، انا ريفان، اشوف نفسي ريفان، فقيرة. ريفان، ريفان. لا تقول لحد. لا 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 لا، هذا اتهام منك لاخواننا الصغار. بالعكس، اخواننا الصغار اذا هم 2014 ولا 12 ولا 10، ترى هم كلهم خير وبركه، هذول شباب المستقبل، وهذول ندعي من الله انه ما يقتدون بكم ولا يشوفوا فيديوهاتكم الفاشلة يا تافهين. فلا تشملين، ترى هذول النعال من يومهم يسواك ويسوى اللي صاعد وياهم بال live كلهم. تتاثر نغلات وتاكل والله ما انا ايش قلت لك؟ انا ايش قلت لك؟ انا حكي ما بي اشكال، قلت لك حتى لو انت كنت مسيئه لنفسك اخليه بيني وبين نفسي وبين رب العالمين. قلت لك ها انا صريحه، لا، بس ترى ما أنا اقدر مثلاً حبيبي، أنا صريحه ما أشتغل. اقدر، كل الصريحه. وهاي مو صراحه، هذا شيء غلط. لا والله غلط. صراحة babe. لان ممكن جوز تحاسبين عليه. وقت يوم الله. انت جوز تضوجين من يمي من نحكي وياك هيك، بس والله انا ما اضوج لك، ليش لا دا با، اضوج؟ شوف، انا ليش ريفان. دا اضوج؟ ريفان، انا لا ادور مشاهدات. ولا ادور. اكو مثل يقول اضحك ورا اللي بتشيك، لا امشي ورا اللي بتشيك، لا تمشي ورا اللي يضحكك. فانا كلامك ما اضوج منه على فكرة يعني. بدو اروح لك يا ريفان يا محترم، يا ريفان يا محترم، يا ريفان يا محترم. قسما بالله اشم ريحه نثايه. فالسالفه وما بيها، انت شلون اقول لك؟ راجعي نفسك، تظلين بالنهاية انه انت مشهورة، يعني خلي ببالك ولو مو مشهورة طاشه نقدر نقول لو مثلاً- معروفة. شوف، لا طاشه ولا معروفه، انت فاشل وهي افشل من عندك، وصعدتوا بس للاسف انه يشاهدوكم اطفال بس. الله يستر ان شاء الله، والله يحفظ اخواننا الصغار اللي قاعد يشاهدوكم يا رب، وان شاء الله اللهم ربي يبتعدون عنكم. صراحة راحة. انا كمل. كل الصريحة ماما كان صراحتي احكيها، هاي حقيقتي، ما حد بين يوم هسه يقول انت هسه قلت لي حقيقتي. انا اشتغل بكروتوس، يا عندها جرأه تشتغل بكروتوس وتطلع تقول انا اشتغل بملهى. هذا هو النغل، يدفعها حتى تحكي. بدون ما تدفعني انا احكي حبيبي بدون. انت سباعيه وبنت ابوك، هذا الحكي ما دام كله هيك جراءه عندك، انت بطلة، انت بطلة. اقول لك شغله. ايه. احكي علي اني، احكي أي. على دا اسوي، اسالني أنا اسئلة ما تخطر ببال احد، بس طاري اهلي وهاي لا تجيبه. قوم dot بي، بس بدون ال dot. 11 على الموقع اللي بالك صحيح. بس طاري اهلي وهاي لا تجيبه. ابو خنينة الزرقاء الخايس المقرفع شوي استقر قبر لفه عليك وعلى اللي خلفك. baby ايش بيك مصدوم اكثر مني؟ قول لي شو الموضوع انا احكي لك اياه، لا تنصدم. سمع مني احسن. هذا تسمع منك، تسمع منك. ما تسمعه اصلا، شفته. ليش؟ شفته غير شفته. الله يساعدك، قوم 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 اغسل عيونك، قوم قوم اغسل عيونك يا معود. كل شيء متوقع منك ريفان، كل شيء متوقع منك، بس اشوفك بهاي الصورة. لا حشفني لعد بالانقس. جايفة بنت القندر على بالك. محتواهم الهابط يفتخرون به. ماكو بنيه بصراحة baby، الشغل مو عيب والله، ولا نجد هنا والله، ولا نجد هنا والله، ولا نجد هنا والله، ولا نجد هنا. والله لو تجدينا هنا انا احسن من الشغل مالتك، على الاقل هنا ما عندك كرامة، بس الشغل هذاك لا شرف ولا كرامة. وبنهاية الفيديو حبيت اذكر شغله واحدة بس، للاسف انه هاي الشخصيات دا تاثر على هواي ناس بالمجتمع، وهواي بنات قاعد يشوفنهن ويقلدنهن، فان شاء الله نتمنى انه من لجنة المحتوى الهابط انه هاي الشخصيات تخلصنا من عندهم، وان شاء الله يا رب اللهم ربي يحفظ العراق والعراقيين من كل شر ومن هيك ناس حثالات المجتمع، وربي يحفظ كل واحد شاهد الفيديو للنهاية ويرزقه الصحة والعافية. نشوفكم على خير، لا تنسون ال like والاشتراك، مع السلامة.